امزح معك. طيب حلك عندي عند الدكتور امجد، لا تاكلها خلاص. شو الحل يا دكتور؟ بوس ايديك حلها. والله هذا احوال. ايه والحل يعني حل عندك ان شاء الله؟ ربي ربي يا رب دخيل اسمك يا رب. الحمد لله لقيت اللي بدي اياه انا واللي هذا هو خلاص. ايوه تمام، تكرم عينيك يا علي. حل عندي. الحل يا علي اللي هو بتضل 3 ايام ما بصير تنام، ممنوع ممنوع تنام 3 ايام. تمام يا علي، اتفقنا؟ من اليوم بتبلش ممنوع تنام، وبعد 3 ايام ان شاء الله ما بقى اشوف منامات. قول يا رب. لا مشان الله مشان الله، اليوم ضروري بدي نوم، اليوم مستحيل ما نوم، اليوم عندي اليوم مهم مهم كثير ما نوم. اوف، ليش ليش اليوم ما راح تنام وضروري ما تنام؟ تنام عفوا اليوم؟ ليش هيك عم تطلع فيه؟ فوت في النظارة، شو رايك فوت في نظاراتي؟ انا قلت لك خلص 3 ايام ما بتنام وان شاء الله بيمشي حالك. طيب احكي لي ليش ضروري اليوم بدك تنام؟ تفضل عم بسمعك. لا بدك تزعلني منك يا دكتور. لا انا صار لي 3 ايام عم بشوف المنام، واليوم النهائي بدك تحرمني من النهائي. خلص انت اعطيني الدواء بكره باخذ، الله يسر. ان شاء الله يا دكتور لا تخرب لي المنام، اليوم النهائي ومستحيل اروح عليه يعني اطول. وايش بدك اعمل؟ تحب تداويني تحب تداويني، بدك تفضل معنا شوف المنام اليومي. خلاص معك. ايوه يعني قلت لي هيك، قلت لي اليوم النهائي وروح معك كمان نشوف المنام نحضر النهائي. وشو رايك ناخذ بقية المرضى معنا عشان نحضره سوا؟ شو رايك انت؟ اذا هيك ليش جاي قوم انقلع من هون، قوم.